خبر هذا نفر هنا، انا فتش درهم داخل هنا، درهم فيه شو؟ حصل. هذا درهم موجود هنا داخل ريت حصل. الان بس هسه سوي دقيقة حفر ان شاء الله حصل درهم بعدين ان شاء الله. خلي انت ريت اور تعال هنا. هذا شو؟ لازم انت يجي اور هنا، تعال هنا. هذا في دينجرس ها؟ دانجرس بري دانجرس هذا. مدير مدير खिलने खुदा घर कर रही यस नथी में जवान जल्दी काम कर ना भी हमें هذا شو عمي قلت طريش هذا فيديو ايوه تعال فتش درهم داخل هنا فيه درهم. هذا شوف بعدين شوف هذا درهم داخل هنا فيه يسوي هذا. هذا بابا شو جنگي يقول لك فيه بابا فيه है يس هذا ولا مجرم صح مدير يا وخبر هذا شو مين خبر ها هذا شو في جوني مرة كيف هذا جوني داخل نفر هذا سوي حفر عشان فتش درهم ما يحصل. لا في درهم متروس هذا جوني درهم هذا خلاص. بس الان نفر سوي حفر حصل درهم زيادة. هذا شو مدير يا انت خلاص واي فاي في ثاني ما يرجع بلاد انت. سوي سلاماتي بس هذا بطل دكان. نعم يا مي سلاماتي سلام هذا اجلس جيب نفر ثاني يسوي ايجار هو شغل هذا بوش. انت سمسم دكان بس اشتغل انت ثاني ما يرجع. ما يرجع بلاد ثاني. أرباب شوف كيف هذا يجلس المدير مدير انت خلاص الان انت بوس ما في مشكلة. झुग्गी يقول لك बाल वो डाल के निकाल रड़ते पे नमीदा هذا ما شاء الله هذا نفر مية شو اسم مدير انت شو اسم الطيب طيب والله هذا طيب والله مية طيب يس والله بس مدير توكو. मुड़ी तोको तो مدير توكو तोको أيوة هذا شو هذا درهم حصل ولا شو هذا درهم انا فتش الان ما يحصل لسه داخل هنا هذا الرو داخل بدنا ننزل فتش هذا حصل. هذا امارات هذا لازم رو داخل تحت بنشوف ايه يلا جلدي شو كلام هذا يقول جلدي هذا ريد انت خلاص